السلام عليكم. دوكا جينا في اون ريسيت تكميليه تاع اللي حطيتها من قبل تاع لي بودوار. انا استخدمتهم باش ندير اون ريسيت تاع تيراميسو، بصح با نيمبورط كال تيراميسو، ان تيراميسو بلا باتا تارتيني. ولهاد لا باتا تارتيني نزيدو لها حاجه جديده، دي بونبون بنكهه البرتقال ou des bonbons بنكهة لا فريز. ça va porter la différence. تقولوا لي peut-être تجي مقرعه بزاف تو سا، نقول لكم لا ما تخافوش. اون نبداو بسم الله بالمواد تاعنا اللي نحتاجوهم. نحتاجو قرعه تاع 33 سنتيلتر تاع كريمه سائله، انا فوالا، وتكون بصح عندها قوام. كان مانيش عارفه لا تقدروا تشوفوا. ونزيدو لها بواطه تاع قشطه كيما هذه تكون شاده روحها. انا حنزيد ان فروماج ريجيم باسكو هذه ماهيش معمره كامل، استعملتها البارح. نحتاجو كاكاو، نحتاجو للحليب، نحتاجو زوج دو كويير تاع شوكولا اتارتيني. انا نستعمل اوبتيلا باسكو تساعدني، وانتوما تروحوا لاختياراتكم. فوالا انا ديجا كم تشوفوا راهي قريب تخلص باسكو نخدم بها غير هي. ونحتاجو دي بونبون هكذا، فوالا، اللي يكونوا محشيين للداخل، يكونوا محشيين للداخل بالكريمه. ونحتاجو بيان سور لي بسكوي بودوار اللي خدمتهم. نبداو على بركه الله. نبداو بها اننا نسخنوا الحليب. انا راهو هنا دافي. نشدو شويه تاع باتا تارتيني، نخلوها تذوب فيه، ولا ما قدرنا الا شفناها بلي الحليب كان شويه بارد ما حبتش تذوب، نزيدو نسخنوه باش يذوب لنا بلو فاسيلمون. درك نشدو هذيك لا كريم تاعنا راكم تشوفوا فيها، فوالا، نحطوها كامل في البول تاع الميكسر. يفوك لا كريم تكون بارده والبول ميكسي يكون بارد والفوي يكون بارد، يعني انا راهم كلاسي. يعني نزيد هذه لا كريم. دوكا تقولوا لي علاش ما تستعمليش لا كريم شونتي اون بودر مثلا، باسكو تقام رخيصه وهذه بوتيت تتكلف. دوك نفهمكم باسكو لو كان ندير كلش بلا بودر شونتيي تجيني بزاف حلوه في هذا النوع من لي ريسيت. بوتيت بوغ ان تيراميسو بلو كلاسيك تجيني نورمال، صار لهاد لا ريسيت بالذات تجيني بزاف حلوه. الوغ جو بريفير نستعمل قشده طازجه. دوك واش ندير؟ جو في باتر لا كريم تاعي اون شونتيي ونعسها بيان سور باسكو سينو قادره تولي لي زبده. في هذا الوقت انا نحكم لي بسكوي بودوار الجهه الكروستيونت فوق، نديرهم شويه برك نشمخهم ماشي بزاف. هاهمي ونستفهم على البول ديالي ولا على لابيغين، نتوما واش تحبوا. دركا من بعد ما كملت هذا لو مول شوميزيتو كامل افيك لي بسكوي بودوار، انا درت لا شونتي ديالي. شوفوا شحال تطلع شابه شابه وشاده روحها. الوغ انا دوكا واش نزيد لها؟ نزيد لها لو اوبتيلا. اوبتيلا انا علاش نحبها؟ باسكو شوفوا لا كونسيستونس، ما هي ثقيله بزاف، ما راهي رخيف جو خفيفه بزاف، جايه بيان شاده روحها. ندير هنا دو كويير على حساب باسكو درت اون بون كونتيتي، وهذيك لا كونتيتي تكفيني في بلاصه لو سكر، تكفي في هي الفي لافير، وتعاوني انها ما كريم تكون شاده روحها. انا دركا جي نكوربور لوبتيلا ديالي ونعاود نولي لكم من بعد ما خلطتها كامل. تحصلت على هذا الخليط. هذا الخليط نقسموه على زوج. فوالا جيسي دو فير اباريكال هايليكم تشوفوا على زوج هكذا. نزيد نقسم من هذه باش يكونوا سواسيه. الوغ انا دوك واش ندير؟
عندي باردون، عندي الكاكاو. الكاكاو هذا واش نديرو؟ نصفيه ونزيدو في الخليط الثاني. دوك على بالي نتوما واش راهي جايكم في راسكم، تقولوا سيغمون هاد الحال كاطو ثقيل وماشي بنين. لكم لا يجي بيان اكيليبري، باسكو في الخليط الزاوج زدت لو كاكاو و نو فوز انكيتي با، يجي ان شاء الله هائل. نخلطو بالعقل ونوريلكم. دركا كي تحصلنا على هاد الكريمه نحطوها تجي ونروحو نوتخ كريم الزوجه. تقولوا لي هذه كاسكي لغات سبيسيال، واش عندها حاجه يعني خاصيتها. ناخدو شويه لي بونبون تاع اوبتيما نحكموهم، هادو او غو تاع لورانج، نقسمو نفتحوهم بيان سور، نقسموهم اون دو ولا اون تخوا هكذا. اون اورا دي شويه تاع شوكولا، يمكن نديرو هكذا، ندينا غير 5 حبات حلوه. سي دي بونبون بون مارشي كي اون تري بون غو، وعلى بالنا بلي الشوكولا ولا نوازيت يمشو تري بيان مع لورانج. الوغ خديت هادوما. دركا حكمنا على الشوكولا الاخر، خلطناه كامل مع لا بريباراسيون ونبداو اون مونت نوتر غاتو. نحكمو الطبقه الاولى تاعنا تاع الشوكولا تاع لا شانتيي، نديروها هكذا هكذا. on aura en mangeant des morceaux tendres، يجينا des morceaux de croquants. on aura مختلف les textures. سامحوني اذا هضرت لكم هكا كلمه فرونسي كلمه عربيه، ارجو منكم تسامحوني. انا جو سوي كيما كاع الجزائريين. فوالا نديرو هكا لا كوش الاولى. لا دوزيام كوش اون فا اسيي نديروها بلا بوش ادوي باش ما يتخلطوناش لي كوش. نسيو اون مي بارتو هكذايا. فوالا نديروش بزاف بلا كريم، وانتوما واش تحبوا. انتوما اذا كنتو تحبوا لا كريم بزاف ولا لا موس بزاف، ديروا في ان مول يكون شويه صغير على ديالي. انا هذا ما عندي، الوغ جي يوتيليزي كو هذا. الوغ انا نكمل جيتال هذه ومن بعد نزيد نوري لكم كيفاش جيتال لا دوزيام كوش. دوكا راني ندير في لا دوزيام كوش تاع الشوكولا نوار. كم تشوفوا درت بلا دوي. وعلاش؟ باسكو ça me permet d'avoir un travail assez régulier. peut-être que تاكل لي لا كريم، مي جو بريفير كو تخرج لي شويه مغنجره. الوغ نكملها و جو مونطخ لا دوزيام كوش. حنا دركا درنا دو كوش، اون ايساي يعني لي كوش يكونوا اسي فين كيف. دركا واش نديرو نفس الطريقه، نزيدو نشمخو لي بسكوي بودوار تاعنا ونديرو بهم اون كوش على كامل هذا الطبق. ملي كملت لا دوزيام كوش تاع لي بسكوي، واش نزيد ندير؟ جو برون هذيك لا كريم اللي قعدت لي، فوالا تاع تاع لي بونبون شوكولا اي لي تجي كلير، هذيك نزيد جو ليتال. نتوما وشنو بالمقادير اللي عطيتها لكم ديروا في ان مول ولا ان بلا هكذا اغراتان يكون شويه صغير على هذا كبير. يعني نتوما ديروا قيس ان مول تاع 20 سنتيمتر ولا 23 سنتيمتر با بلوس، باش تجيكم لا كريم عاليه اذا كنتو تحبوا لا كريم. هنا عندي في الدار ما يحبوش لا كريم بزاف، الوغ جي في افيك سو فوالا افيك سكو جافي. فوالا انايا دركا راني نزيد اون بارتي تاع الشوكولا نوار. وشنو كوم هذه اللي تجي في الواجهه، نسيي ندير حاجه شابه تكون تعجب الانظار. دركا كي قادت لي الواجهه يعني الطبقه اللي من الفوق، نسيي ندير لها جماليه تكون شابه. الوغ استعملت العدوي ندير هكذا باش تجيني حاجه شابه من الفوق. نكملها ونوري لكم. الوغ نزيدو باش نزينو دي بتي بونبون اوبتيما هادوك كون فا ميتر هنايا للتزيين. منتوج بلادي و نستعملوه خير ملي اون فا ميتر
du chocolat d'importation اللي راهو super cher en ce moment. انا جا لي ريستريكسيون يعني ميم قبل لي ريستريكسيون تاع الاستيراد كان بزاف غالي. فوالا هناك نزيدولو دي بوتي بونبون هكذا. نزيدو un troisième pour la gourmandise parce que انا personnellement je suis super gourmande. ومن بعد بيان سور دوكا ما نشحال نقطعو درك ومن بعد نوريهولكم من بعد اون طرونش. الوغ فوالا الكاطو تاعي من بعد ما بات في الفريغو انا بديت نقطع فيه بصح قلت نوريهولكم كي يكون هكا شباب قبل ما يتقطع. وتانيك اللي سميتو لوبتيميسو نسبة للشوكولا اللي استعملته يعني او موان جو مابروبري حاجه. انا نقطعو نديرو في الطبسي تاع التقديم ونوريلكم. فوالا هاي ديك لابارت تاعي مقطعه راكم تقدروا تشوفوا طبقات. الاخر على بالكم لا طرونش الاولى فيها تيراميسو دي من الجهه الاخر تقدروا تشوفوا هنا الطبقات. وما نزيدش عليكم كلمه خاوتي امنوا بنا فوق رائعه. سيو تجربوها ولا عجبتكم بيان سور الوصفه ديروا لي جيم ودقوا على الجرس باش يلحقكم كل جديد. وابونيفو سورتو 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 الماشين وعاونوني اني نعاود نولي كما قالوا لي بقوه. ايا بسلامه وان شاء الله ديروا الوصفه. باي باي.